الاول بتيجي الطماطم. بدايه الطماطمايه الطماطم الاول بتيجي الطماطم زي كده شكلها، هي بتتقطع وترص بالكيفيه دي. بتتقطع يا حاج طول. طولي كده. ايوه مش بالعرض. لا كده وتترص كده. كل متر مربع، كل متر، خلينا كل متر بلاش مربع دي. كل متر طولي بترش ايه؟ الملح. بيترش الملح. بعد ما تخلص ترابيزه لو عندي ميته برشها بعد نهايه خلص الترابيزه اروح رشه الماده الثانيه فيها عشان بس كلها. هي فيها ماده الكبريت فبالتالي ترشها مره واحده. يرشها مره عدد واحده. البنات اللي بتبقى شغاله معاك لا كتير، حسب قدرتهم. يعني هم طبعا احنا النموذج ده عاملينه ستات البيوت. ده عندك ده للبيت، يعني عشان الواحده مثلا ايه تشغل امها، تشغل اختها، تشغل مراتها. ده لو انا هعمله هاخد منها ساعه. باشمهندس ماشي. بعد قطع ورشوا الملح وبعد كده بقى بتفضل كديه على في الشتاء بتقعد 8 ايام. 8 ايام. اسبوع. الصيف لا في الصيف 5 ايام. 5 ايام. وتستمر لو الجو سقع. يعني تزيد كمان يومين. لا وهي الخبره تعتمد على الخبره. اول ما توصل للمستوى بيبقى ما فيش عفان بتاع الجفاف ده خلاص الجفاف بيتعلموه. يعني هي سهله، احنا نوديهم اي بلد. لكن انا يعني هتقعد كده 8 ايام كده ما تلاقيش في ميه جاف. ثاني حاجه شايف كده شغل الخربشه دي اسمها جف وخلاص. طب معلش يا حاج، انا رصيتهم ورشيت وعملت وقعدت يقعدوا زي ما اخليها كده ما اعملش فيه اي حاجه لمده 8 ايام لغايه ما الاقيها وسط كده وابتدي بقى اقلب التقليبه اللي انت بتعملها. لا انا هلمهم. بلمهم كده. هو بيقلب كده عشان في صوت معين. انا بعمل دي كده عشان الملح عالق. بص في صوت معين كده تعرفي يفعل انه دي جفت خلاص ما فيهاش اي ميه. زي الرنه شايفه كده ازاي. طيب وبعد كده بقى خلاص بعد كده تتحط في اجوله. طالما انا راشش اجوله السكر، عشان ايه بقى؟ بخزف اجوله السكر قبل الفرز، قبل ما افرز التصدير النهائي. عشان فيها هواء. عشان ما يتغيرش عندي اللون. ما يتغيرش. طيب لو ملح فقط، شايفين شوائل الشبكه تحت شوائل السكر البصل الحمراء دي اللي مقرب تعبيه فيها. ليه بقى؟ عشان اللون ما يتحولش للون الاسمر. عشان تكمل. عشان الملح لو انا حاطه ملح بس مش رشه الماده الثانيه. ايوه لو حاطط ملح بس اوسع. يبقى لو حاطط ملح بس هبتدي استخدم شوائل المحرمه الحمراء. لا انا حاطط ميته خلاص، يبقى انا هستخدم شوائل السكر هنا عشان ما يبقاش عندي فيها حاجه. طيب وبعد ما احطها في الشواله دي بقى تقعد قد ايه؟ براحتك معاكي. هي مده تخزينها لسنتين. بعد الشوائل دي ما لهاش علب اول بالنسبه لنا احنا بعد ما نحط الشوائل اعرف الكميه كترت ببتدي افرز في الصاله. افتح الشوائل اطلعها وافرز واعبي عبوات نهائيه للتصدير.